السلام عليكم. في الحصه ديال اليوم باش نكملوا شويه لي كارت الكترونيك اللي غادي نصاوبوا في لي بروجي. غادي نحتاجوا بالنسبه للدوزيام بروجي اللي هو الكوموند كونترول باغ سورس لومينوز. غنحتاجوا لي كومباراتور. كاينين بليزيور سوليسيون ابار لوتيليزاسيون ديال الميكرو كونترولور. دونك كاينين دي سوليسيون لوجيك كنقدروا نستعملوا ال NE555. كاينين بليزيور شيما. دونك انا اختاريت الميكرو كونترولور باش يلاه نسهلوا شويه لاطاش ديال الكونسيبسيون ديال الشيما. دونك الاغلبيه ديال الخدمه غادي تكون عندنا في البروغرام. اوكي، دونك غتكون عندنا كارت سامبل فيها ميكرو كونترولور بيكسلز اف 628 وعنده دي زونطري انالوجيك. واخا وفي لي زونطري انالوجيك غادي نديرو ان بروغرام بحيث ان نقدروا نديرو لا ديفيرونس ديال البوتونسيال ما بين جوج ديال لي سورس. اوكي، دونك نبداو في الاول، نبداو بالشرح ديال اشنو هما لي كومباراتور في الميكرو كونترولور. دونك البيكسلز اف 628 سي ان ميكرو كونترولور من لا سيري ديال الميكروشيب. دونك الا جينا نشوفو بالنسبه للديسكريبسيون ديال لي بين، دونك كتلقى مكتوب حدا البين ديال الميكرو كونترولور، كتلقى باغ اكزومبل A0/AN0. صافي دير كو هذاك البين اللي هو هذا 17 عنده دوبل فونكسيون. صافي دير ممكن يتستعمل على شكل اونطري بيديريكسيونيل او لا سورسي. دونك ممكن يستعمل على شكل اونطري على شكل سورسي، او لا ممكن نستعمل على شكل انالوجيك. واخا اونطري ديال انالوجيك. واخا دونك هنا شنو عندنا 4 ديال لي زونطري انالوجيك بور لي كومباراتور. سي بون، ما كاينيش عندنا 4 ديال لي كومباراتور او لا كومباراتور واحد او جوج ديال لي كومباراتور. المهم غنشوفوهم اون ديتاي. بوغ لانستون المعلومه الاولى هو ان عندنا 4 ديال لي زونطري انالوجيك. اوكي، اللي هما هادو انالوجيك 0 1 و 2 و 3. واخا دونك هادو سون دي زونطري ديال كومباراتور. عندنا جوج ديال لي سورسي ديال كومباراتور 1 و كومباراتور 2. جوج ديال لي سورسي اوتبوت 1 اوتبوت 2 كونفيغورابل. هادشي كامل اللي كنهضروا عليه حنا دابا سون دي زونطري سورسي كونفيغورابل. نشوفوا دابا شنو هو الريجستر اللي كنستعملو باش نديرو لا كونفيغوراسيون ديال الكومباراتور. واخا دونك الريجستر هو سي ام ديال الكومباراتور، سي او ان كونفيغوراتور باغ اكزومبل باش نبقاو عاقلين عليها. دونك سي او ان. واخا فهاد الريجستر كاين 8 ديال لي بيت، من بيت 0 حتى لبيت 7. دونك عندنا 8 ديال لي بيت. واخا وهاد لي بيت هما اللي كنستعملوهم باش نديرو لا كونفيغوراسيون. غنشوفو دابا كل بارتي باش كتليق. دونك شوفوا دابا لي بين الاولانيين اللي هما سي 2 اوت و سي 2 سي 1 اوت، يعني البيت 7 و البيت 6، يعني الموست سيغنيفيكانت بايت لي بيت لي بلو 7 و 6. هاد جوج شنو هما؟ هادو سون ا ليكتور سول، يعني غير كنقراوهم كنكتبوش فيهم. واخا اش كيكون فيهم؟ هاد كيكونوا فيهم لي فالور ديال سي 1 ديال لا سورسي ديال الكومباراتور 1 بالنسبه للبيت 6، ولا فالور دو سورسي ديال الكومباراتور ديال 2 دوزيام كومباراتور بالنسبه للبيت 7. صافي ديال الريزولتا ديال لا كومباريزون بالنسبه للكومباراتور 1 كتكون في البيت 6، والريزولتا ديال الكومباريزون بالنسبه للكومباراتور 2 كتكون في 7 بيت. لا فالور باغ ديفو هي 0. واخا دونك هنا هاد 3 ديال لي بيت اللي هما سي ام 0 حتى سي ام 2. دونك سي ام 0 سي ام 1 سي ام 2، دونك هادو هما ديال الكونفيغوراسيون، هما اللي كيديفيني كنستعملهم باش نختاروا المود فونكسيونمون ديال الكومباراتور، كيفاش غيخدم لينا هاد الكومباراتور. واخا يعني كيفاش غنبرونشيو لي زونطري مع الكومباريزون، اولا واش نقدروا اكتيفيو ولا ديزاكتيفيو لي زونطري. غنشوفوهم هادشي كامل اون ديتاي، مي اهم بيت في لا كونفيغوراسيون هما هاد 3 سي ام 0 سي ام 1 سي ام 2. تمام. دونك نشوفوا الاخرين اللي بقاو جوج. لانفيرسيون صافي دير ممكن انفيرسي الريزولتا، حيت كيكون عندك كومباراتور عادي وكومباراتور انفيرسور. صافي دير الريزولتا كيكون لانفيرس، يعني الا بغيت ندير البار
يعني إلا كان الريزلتا لوجيك كيساوي واحد نخرج هنا الزيرو، إلا كانت الريزلتا لوجيك كيساوي زيرو نخرج هنا الواحد. دونك هنا كنقدر نفاليدي لانفيرسيون. فين كنفاليدي لانفيرسيون؟ بيت 5 والبيت 4، كاتريام بيت وسانكيام بيت. واخا لو تروازيام بيت ديال الملتيبليكساج، صافي دير كو عندنا جوج ديال لي كومباراتور ممكن نوصلو الملتيبليكساج بحيث أن يكون عندنا أكثر من جوج ديال لي طونسيون ا كومباري. واخا غنشوفو اون ديتاي. نبداو في الديبار بار لا كونفيغوراسيون بار ديفو. بار ديفو 3 ديال الزيروات من سي ام 0 جوسكا سي ام 2، دونك 3 0. اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا هاد لي كومباراتور بهاد الطريقه هادي ديزاكتيفين، صافي دير ديما عندي لا فالور ديال كومباريزون ايكالا 0، دونك لي كومباراتور سون ديزاكتيفي بار ديفو. واخا دونك لوتر كونفيغوراسيون اللي هي 3 الوحدات، 1 1 1، صافي دير من سي ام 0 كيساوي 1 حتى لسي ام 2 كيساوي 1، سي ام 0 سي ام 1 سي ام 2. هنا كنخدم بلي زونطري ديجيتال، صافي دير لي كومباراتور كلهم طافين، وحتى لي زونطري انالوجيك مبقاوش خدامين ديزاكتيفين قاطعينهم. دونك هنا كنخدمو بمود ديجيتال، صافي دير هاد لي زونطري ما غاديش يبقاو خدام ليا في ا ان، غيبقى خدام ليا جيست ار ا ار ا ار ا. واخا نشوفو دي كومباراتور انديبوندون، ان سول كومباراتور انديبوندون. هذا عندنا كومباراتور واحد اللي هو سي 2 و سي 1 ما خدامش مديزاكتيفي، عندي دو زونطري ديجيتال. دونك الا درت في الكونفيغوراسيون ديال بيت سي ام 0 سي ام 1 سي ام 2 درت هنا 1 ودرت هنا 0 ودرت هنا 1، واخا كيلكو سوا لي فالور اللي كاينين هنا ما نهضروش عليهم بوغ لانستون. دونك اللي عندنا هو ان هادو ديجيتال وهادو جوج ديال لي زونطري اللي هي ار ا 1 و ار ا 2 كومباري مع بعضياتهم، كيتكومباراو مع بعضياتهم بحيث ان شنو الا كانت لا طونسيون في الان بلس كبر من لا طونسيون في الان موان، ان بلس هي هذه اللي هي ار ا 2. دونك الا كانت لا طونسيون اللي داخله الار ا 2 كبر من لا طونسيون اللي داخله في ار ا 1، لو ريزولتا لوجيك ديالي انا هنا اش غيكون؟ واحد. دونك هذا الا كنتي مديزاكتيفي لانفيرسور. واخا و الا كنت ماكتيفي لانفيرسيون غيكون الريزولتا لوجيك هو واحد. دونك لا بليتو الريزولتا لوجيك زيرو، هنا في ان بلس كبر من في ان موان، دونك لا هادي الريزولتا لوجيك هنا زيرو. دونك ما قاديتهمش مزيان في الترتيب، مي كنظن بلي راه واضحه الفكره. في ان بلس كبر من في ان موان، في ان بلس كبر من في ان موان. اون كا دو ديزاكتيفاسيون ديال لانفيرسور الا كانت في ان بلس كبر من في ان موان، لو ريزولتا لوجيك هو واحد. اون كا دانفيرسيون يعني لا اكتيفيتي لانفيرسيون ديال الريزولتا الا كانت في ان بلس كبر من في ان موان، لا سورتي ايكالا زيرو. اوكي دونك سورتي عندنا توتوريا يا اما واحد يا اما زيرو، فالور لوجيك زيرو فالور لوجيك زيرو فالور لوجيك واحد. يمسا كتكون عندي لا فالور لوجيك ملي كيكون لانفيرسيون ديزاكتيفي، وكتكون عندنا الفي ان بلس كبر من في ان موان. واخا اولا كتكون عندنا لا فالور لوجيك في لا سورتي ايكالا 1 الا كان لانفيرسيون اكتيفيا، صافي دير هاد البيت هذا ديال دوزيام اكتيفي كيساوي واحد، كيكون عندي الريزولتا كيساوي واحد الا كانت في ان بلس صغر من في ان موان. واخا بيان سور العكس. كنظن بلي الفكره واضحه. دونك هنا عندنا جوج ديال لي كومباراتور مي افيك ان سول ريفيرونس، طونسيون ريفيرونس. دونك هادي لا ميم طونسيون داخله ليهم بجوج، دونك ار ا 2 داخله لي دو كومباراتور. دونك لي سول طونسيون دو ريفيرونس نقدروا نستعملوا حنا ان بوتونسيومتر اللي يطالونيو عليه، وهنا هادو جوج ديال لي زونطري انالوجيك اللي كنكومباريهم بارابور لا طونسيون اللي داخله الار ا 2. واخا بلا ميم فاصون اللي كنا هضرنا عليها قبل. لو ريزولتا لوجيك ديال لانفيرسور الا كانت ديزاكتيفي لا فونكسيون دانفيرسيون، لا فونكسيون بار الا كنت مديزاكتيفيها، كانت في ان بلس كبر من في ان موان، لو ريزولتا لوجيك ديال في اوت كيساوي واحد. واخا دونك كاين لو مود كومباراتور انديبوندون اللي هو واحد جوج زيروات، صافي كان اكتيفي هاد سي ام 2 وكان ديزاكتيفي هاد جوج، كيولي عندي جوج ديال لي كومباراتور انديبوندون. دونك ار ا 0 ار ا 3 ار ا 1 ار ا 2 هذا هو اللي غنديرو فيه ليكزارسيس ديال دابا باش نفهمو فونكسيونمون.
كاين دوطر تيب. هنا بالنسبه للمولتيبليكساج هنا اش كيولي عندي؟ كيولي عندي واحد جوج ثلاثه ديال لي زونطري انالوجيك بارابور كومباري ا اون سول طونسيون اللي هي ار ا 2 لي طونسيون اللي داخله ار ا 2. دونك انالوجيك 2 دونك اللي هي في اف ممكن ندوز على طونسيون دو ريفيرونس. دونك دو توت فاصون عندنا هنا اون طونسيون دو ريفيرونس هي هذه داخله الفي بلس داخله الفي بلس كنكومباريها مع ثلاثه ديال لي زونطري واحد جوج ثلاثه واخا. دونك بهذا كندير الملتيبليكساج، يعني الا عطيت لا فالور سي اي اس عطيتها زيرو دوزت لهنا اوتوماتيكمون غياخد ليا لونطري انالوجيك زيرو، و الا عطيت لسي اس لا فالور واحد غياخد ليا لونطري انالوجيك 3. صافي دير كو ممكن انا نبيرميتي هنا رابيدمون ما بين هاد لي دو زونطري، وشاك فوا كندير لا بيرميتاسيون كنشوف الريزولتا كنهبط لهنا نشوف الريزولتا ونقدر نبقى نستعملها مع لو سيكل. صافي دير كتبقى دوز بين تري غروند فيتاس بحيث ان كيولي عندي واحد جوج ديال لي زونطري اللي كنكومباريهم في نفس الوقت بريسك نفس الوقت باش يعطيوني واحد الريزولتا اللي كنستوكيه في ميموار. هاد لا فالور كنبقى نستوكيهم في ميموار 1 و ميموار 2 بحيث اننا باغ اكزومبل ناخد لا فالور ديال الريزولتا ديال لا كومباريزون ديال انالوجيك 0 نستوكيه في لا ميموار 1 والريزولتا ديال الكومباريزون ديال انالوجيك 3 نستوكيه في الميموار 2 و انسي دو سويت. لا ميم شوز بالنسبه لهنا واخا. دونك غنشوفو هادشي في ان اكزرسيس. دونك هنا عندنا ثلاثه ربعه ديال لي زونطري انالوجيك بليتو ربعه ديال لي زونطري انالوجيك بليتو جوج في ان سول اونطري بالسي اس وجوج هما في ان سول اونطري بالسي اس افيك دو كومباراتور نفس سي اس. يعني الا عطيت هنا زيرو راه هي هادي نيت. دونك صافي دير اون فوا كنعطي هادي زيرو كتولي عندي انالوجيك زيرو داخل الكومباريزون، انالوجيك واحد داخل الكومباريزون بارابور اون طونسيون من فيراف واخا. دونك لا ميم شوز بالنسبه ل عطيت لي سي اس كتساوي واحد، هادي ما كنستعملهاش انا بزاف. اللي كنستعملها بزاف انا هي هادي، هي هاد الكونفيغوراسيون اللي هي واحد واحد زيرو. شنو اللي فيها مزيان هو ان عندي جوج ديال لي سورتي ديريكت واخا. دونك عندي ار 3 سورتي ديال كومباراتور 1 ديجيتال خارجه من سي 1، وهنا عندي كوليكتور اوفير سورتي ا كوليكتور اوفير في الكومباراتور 2 سورتي ا كوليكتور اوفير. صافي دير كتخرج ليا لا ماس، ما كتخرجش اون طونسيون ما كتخرجش اون طونسيون مي كتخرج ليا جوست لا ماس. صافي دير ان اي شارج بغيت نعطيها انا هادي خصني ندوزها للفي سي سي. اوكي دونك هادي عندي كوليكتور اوفير ريزولتا ديال لا كومباريزون ما بين ار ا 1 و ار ا 2، وهنا عندي سورتي ديجيتال اللي هي الريزولتا ديال لا كومباريزون ما بين ار ا 0 و ار ا 2. صافي دير غناخد ار ا 0 ار ا 1 كنكومباريو مع لا فالور دو طونسيون ديال ار ا 2، وعندي جوج ديال لي سورتي ديجيتال هنا هادي ديجيتال وهادي كوليكتور اوفير حتى هي توتوريال مي كوليكتور اوفير. دونك دابا نشوفوا واحد من لي كومباريزون اللي كنا اختاريناهم الكونفيغوراسيون ديالو اللي كنا قلنا غنديرو عليها لو تيست اللي هي جوج ديال لي كومباراتور. اوكي ماشي هذا، ناخدو شي وحده اللي غادي تبين لينا لو ريزولتا. فوالا ناخدو هذا جوج ديال لي كومباراتور فوالا سيباري انديبوندون. هاد جوج ديال لي كومباراتور انديبوندون لا كونفيغوراسيون اللي هي 1 0 0 واخا. نديرو ليها البروغرام ديالها ونديرو لها الشيما ديالها. الشيما ديجا صوبتوها درت 4 ديال لي بوتونسيومتر عطيتهم الفي سي سي ولا ماس عطيتهم جوج عطيتهم لي طونسيون. بوتونسيومتر بيان سور كنبدل ديفيزور دو طونسيون هنا على حساب بوزيسيون ديالو على حساب لا فالور دو طونسيون اللي غتدخل ليا ار ا 0 ار ا 1 ار ا 2 ار ا 3. صافي دير انالوجيك 0 لونطري 0 ديال انالوجيك لونطري واحد انالوجيك ا ان 1 ا ان 2 ا ان 3 واخا. وخدت هنا جوج ديال لي سورتي اللي هما ار بي 6 و ار بي 7 بحيث ان نشوف هذاك نوريكم كيفاش دير اكسبلواتي هذاك الريجستر اللي كاين عندنا هنا. هاد لي دو فالور كيفاش دير تخرجهم من الريجستر. وحده من لي ميثود كاينين بليزيور ميثود مي وحده من لي ميثود هي هادي. دونك نستعملو لوجي بيك ناخدو الميكرو كونترولر ديالنا بيك 16 اف 628 ا. اوكي دونك بيك 16 اف 628 ا هو
فوالا. دونك هنا خصنا كيف قلنا ديك المره ضروري الكونفيغوراسيون ديال لي ريجيستر تريس. دونك قلنا تريس بي سي سورتي نعطيوه يا اما فالور بالبينار 8 زيروات ولا نعطيو ديسيمال تو سامبلومون 0 على كلشي. صافي ندير البورت بي كامل اون مود سورتي. ناخدو التريس ا نديرو على شكل اونطري سي جيست باش نحتاجينا من بعد نخدمو دي بوطون دو سيليكسيون نقدرو نستعملوها. دونك 8 الوحدات دونك كلشي على شكل اونطري. باردون درت فوق من تريس بي كان خصني ندير كوبي كولي قبل ما ندير تريس. دونك تريس بي ديسيمال 0. دونك اسمحوا لي كنت ما درتش كوبي كولي. دونك ار ا 0 دونك بور ا 0 بور ا باردون بور ا عطيتو لا فالور ديال الواحد صافي دير ا كله اونطري. والبور بي عطيتو لا فالور ديال 0 تريس بي عطيتها 0 صافي دير كله سورتي. شنو اللي بقى لينا دابا؟ بقات لينا لا كونفيغوراسيون ديال سي ام سي او ان. دونك نمشيو للريجستر سي ام سي او ان وهذا نعطيوه الفالور كيف قلنا في البينار بالنسبه الا رجعنا لهنا هادو سون اليكتور سول صافي دير ما نقدر ما نسوقش لهم ما نقدرش اوكين فالور يعني ما محتاجهمش انا هادو. الا شلنا لا فالور ديال البينار دونك قلنا هنا في البينار هذا هو الواحد في البينار 2 4 8 16 32 64 128. دونك 128 64 هاد لي دو فالور في الديسيمال اللي هما السيزيام بيت والساتيام بيت في البينار نقدر نحيدهم انا كاريمون ما نسوقش لهم. دونك بالنسبه للانفيرسيون الا درت انا وحده من هادو صافي دير هذيك لا فالور اللي بغيت نكتبها انا بالديسيمال اوليو باش نكتبها بالبينار. قلنا عندنا هذا الواحد اختارينا حنا الكونفيغوراسيون هذه دي 1 0 0 بالبينار. شنو معناتها؟ ان الواحد نديزاكتيفي جوج نديزاكتيفي والربعه ماكتيفيا صافي دير هذه 4. دونك 4 بغيت نخدم بالسي اس هنا محتاجينوش دونك 0. بغيت نخدم بالانفيرسيون هنا قلنا هذا 1 2 4 8 16 دونك هذا 16 ولا 32 اوكي 16 32 سي بون. كيفاش غنشرحها لك اكثر؟ جو كخوا الا خدنا الكالكيلاتريس في البينار غادي تبان واضحه اكثر. ناخدو كالكيلاتريس كان ممكن ناخدو حتى داك ليكسل وفي ليكسل تبان اكثر مي جو كخوا بحال هادي باينه. دونك قلنا ساتيام بيت ويتيام بيت. ساتيام بيت ها هو واحد من موراه دونك 1 2 3 1 2 خاصين جوج زيروات فوالا. دونك هاد بيت 1 بيت 2 دونك بيت 0 باردون بيت 0 بيت 1 2 3 4 5 6 7 دونك هذا هو الساتيام بيت. هاد الساتيام بيت الا مشينا للبينار كتبنا هاد الفالور بالبينار. دونك هاد الفالور الا كانت بالبينار وحولناها للديسيمال عطينا 128. اوكي دونك هادي كتعني 128 واخا زائد لا فالور اللي كاين هنا. الا كانت هنا اون فالور صافي دير 64. دونك الا خدت 64 ديسيمال حولتها للبينار غتلقى 0 1 2 3 4 5 6 ساتيام بيت واخا. الا خدنا في الديسيمال 128 زدنا عليها 64 غتعطينا 192 في لا فالور ديسيمال. ملي غنحولها للبينار غتلقى 1 1 دونك الستيام بيت في لا فالور 1 السيسيام بيت في لا فالور 1 دونك على شكل اديسيون. دونك كل بيت كيعطينا اون فالور ديسيمال والريزلتا هو المجموع ديالهم كاملين واخا. دونك في الكونفيغوراسيون ديالنا حنا شنو اللي باغيين نديرو 1 2 3 دونك هاد 3 ديال لي بيت والشيء الاخر ما محتاجينوش حنا سي با لا بين ان ندخل اون فالور بويسكو انا ما بغيتش ندير لانفيرسيون ما باغيش ندير نخدم بالملتيبليكساج ما باغيش ندير
لانفيرسيون، وهادو سون دي فالور اللي ما كنكتبش فيهم اصلا، كنقرا لا فالور ديالهم غير كندير لا ليكتور ديال لا فالور ديالهم. دونك من البيت بالنسبه لهاد ليكزارسيس من لو كاتريام بيت حتى لو ساتيام بيت حنا محتاجينوش. واخا دونك اللي محتاج ليه انا هو البروميي هو البيت 0 بيت 1 و بيت 2. في البيت 0 عطينا فالور 0 دونك مشى، بيت 1 عطينا 0 مشى، والبيت 3 البيت 2 باردون بيت 2 سي ام 2 غادي نعطيوه لا فالور ديال 1. صافي ديال في البينار 1 0 0 الديسيمال هي 4. واخا دونك هادي حاولنا غير نفسرو شي حاجه اللي ديجا باينه. دونك هنا غنعطينا بالفالور ديسيمال 4. واخا اوكي دونك في الكونفيغوراسيون دونك عطيتو انايا سي ام خاد لا فالور ديسيمال 4. واخا دونك اللي غادي ندير شنو هو ان خاصني نخرج انايا ريزولتا ديال لا كومباريزون. دونك بويسكو درت دابا لا كونفيغوراسيون ديال الكومباراتور ديال لي دو كومباراتور، لو ريزولتا كيبقى لداخل كيبقى في اوت. دونك كيبقى في سي 1 اوت وفي سي 2 اوت. كيفاش غادي ندير تنخرج لو ريزولتا؟ سي سامبل، قلنا هادي خاط لا فالور ديال 0، هادي خاط لا فالور ديال 0، وهادي خاط 0 بار ديفو. واخا مي حنا فورسينا هنا واحد وغادي تشونجا ليطا هنا وهنا. صافي دير كو شاك فوا كنبغي ندير لا كومباريزون، شاك فوا كنبغي نشوف الريزولتا ديال هاد الجوج خاصني نشوف شحال كتساوي هادي ونشوف شحال كتساوي هادي. دونك كاينين بليزيور ميثود. غندير انا اي ميثود شويه طويله مي غتبين الفكره بصفه عامه كيفاش القضيه. دونك غنديرو لو مود تيست. قبل ما نديرو المود تيست خصني نكري بلوتو فاريابل، خصني نصاوب واحد الفاريابل اللي غادي نسوفغاردي فيه انايا لا فالور ديال كومباريزون. دونك هذاك الفاريابل غنسميه في كومباريزون، غادي نسميه مثلا ان كوبي دو سي ام سي او ان. واخا دونك هنا غادي ناخد انايا ان كومباريزون ديالاش بليتو. قبل ما ناخد الكومباريزون نمشي ناخد ديريكتومون لا فالور ديال هاد لي دو بيت، ناخد لي دو فالور ديال هاد لي دو بيت. كيفاش غندير ليهم؟ نوريك الطريقه. غادي ناخدو اسيدي اون افيكتاسيون ديال الفاريابل غياخد لا فالور، الفاريابل هو الريزولتا غياخد لا فالور ديال il va recevoir la valeur plutôt عنديش لافيكتاسيون ديريكت. لو درت لافيكتاسيون ديريكت غنضطر اني نزيد من موراها واحد سوستراكسيون. دونك ماشي نيشان ندير سوستراكسيون باش نقص عليا الحجم ديال البروغرام. غناخد نيشان الكومباراتور هو الريزولتا غياخد لا فالور ديال الريجستر سي ام سي او ان ناقص لا فالور ديسيمال ديال 4. دونك هنا شنو درت؟ خدت الفاريابل غياخد لا فالور ديال سي او ام ناقص 4. شنو علاش درت ناقص 4؟ تو سامبلومون لان درت انا هنا في الكونفيغوراسيون 4 اللي هي 1 2 0. دونك انا ديجا افيكتيت انا 4، غادي نقص انا 4 والريزولتا اللي غادي يخرج ليا هو لا فالور ديال لا فالور اللي كاينه في اون ريال ديال سي او ام. صافي دير القيسه اللي غادي تكون شي شونجمون في الكومباراتور غادي تبدل هذا وغنقدر نعرف اشنو اللي واقع. دونك واخا نديرو ان مود دو تيست بلوتو، نديرو تيست ديال الفاريابل اللي اختارينا حنا دابا ونشوف الا كان كيساوي لا فالور 128 فالور بلوتو ديسيمال 128. نديروها بالبناء باش تبان لكم احسن. جو البناء غادي تبين لكم بلوس. دونك الفالور 1 3 0 ولا 4 0 ساتيام بيت ها هو. دونك هنا هادو دونك بيت 0 جوسكا بيت 3 4 5 6 وهذا ساتيام بيت. دونك الا كانت كتساوي واحد وحدها 5 زيروات. سي سي فري اشنو هي هاد سي سي فري؟ غادي نعطيو لا سورتي اون دوسو ونعطيو لا سورتي ديال بورت بي ونعطيو لا سورتي في ار بي 7 غسوا لا فالور 1. هادي كان خصها تكون الفوق.
تحيد. دونك فوالا. دونك شنو درنا في البروغرام دابا؟ درنا الكونفيغوراسيون ديال سي او ام، عطيناه واحد الزروات، اخدنا هذاك ليطا ديال ليطا ديالو ديال السي او ام، نقصنا منا ديك لا فالور ديال الكونفيغوراسيون اللي زدناها وستوكينا الريزلتا في الكومباراتور. بيان سور سي او ام ما بدلناش، واخا الكونفيغوراسيون اللي درنا ما بين السي ام 0 حتى السي ام 2 بقات هي اللي غيتشونجا فيه هو هاد لي دو فالور كي سون دو فالور ا ليكتور، يعني اون فوا كيتبدل الريزلتا ديال الكومباراتور كتشونجا لا فالور هنا، واخا. دونك درنا اون كومباريزون الا كانت الساتيام بيت هو اللي شاعل، غتشعل ليا بور ار بي 7. سينو الا ما كانش شاعل غادي نديرو ادروات نوتر كومباريزون ديال الفاريابل سي او ام الا كان كيساوي واحد الفالور، ما كان كيساوي اون فالور بينار ديال 0 و 1. دونك اش قلنا يا اما غادي يشعل الساتيام بيت غنشعلو ار بي 7 اولا غادي يشعل السيسيام بيت، في هاد الحالة غنشعلو ار بي 6. دونك درت كوبي كولي باش منضيعش الوقت، واخا. بيان سور خصنا نديرو لا بوكل حيت انه يبقى يدير هادشي ديما. غناخدو نكوبيو هاد فان بوكل كوليو هنا. دونك شنو اللي غيوقع؟ درنا كونفيغوراسيون ديال الكومباراتور كياخد كتاخد الفاريابل اللي درنا لها الكرياسيون، الفاريابل كتاخد الريزلتا ديال الكومباريزون ناقص لا كونفيغوراسيون، دونك كيبقى غير الريزلتا ديال الكومباريزون مشات لا كونفيغوراسيون بيسكو درنا لها لا سبستراكسيون. كناخدو هاديك لا فالور ديال الكومباريزون وكنشوفو لو تيست الا كانت الساتيام بيت هو اللي شاعل غنشعلو ار بي 7، الا كان السيزيام بيت هو اللي شاعل غنشعلو ار بي 6. بيان سور هنا الا شعلنا ار بي 7 هنا ار بي 6 طافيه، واخا. دونك هنا ار بي 6 خاصها تطفى. بيان سور هنا شنو عندنا ار بي 7 شاعله و ار بي 6 طافيه، بيتو ار بي 6 اللي شاعله و ار بي 7 اللي طافيه، باردون. دونك هنا ار بي 7 خاصها تاخد لا فالور ديال 0، فوالا. دونك ار بي 7 كتاخد لا فالور ديال 0 و ار بي 6 غتاخد لا فالور ديال 1. دونك شنو اللي درت هنا هو اني حولت الريزلتا ديال الساتيام بيت هنا لار بي 7 في لا سورتي ديال البور بي، وحولت الريزلتا ديال البيت 6 لهنا الار بي 6 ديال بورت بي. كيبقى ان تروازيام كا اللي كانوا شاعلين بجوج، واخا. دونك كوبيي كولي فيغ ادروات. دونك هنا في لو تيست غادي تكون لا فالور بينار ديال شاعل لو سيزيام بيت و لو ساتيام بيت بجوجهم شاعلين. في هاد الحالة هادي غنديرو هذا نعطيو لا فالور ديال 1 وهذا تا هو نعطيو لا فالور ديال 1. ناخدو نرجعو لا بوكل، فوالا. دونك اون بوكلي رجعت. شنو اللي بقى لينا هنا هو دونك درنا الحالة الأولى هي 1 0، الحالة الثانية 0 1، الحالة الثالثة هي 1 1. بقات لا ديرنيير الحالة الأخرى اللي هي أن ما يكونش كيساوي حتى شي حاجة في هاد الثلاثة، صافي دير طافي، يعني لا ار بي 6 لا ار بي 7 شاعلة، لا هادي شاعلة لا هادي شاعلة. دونك لا السيزيام بيت شاعل لا الساتيام بيت شاعل. في هاد الحالة هادي لو ريزلتا اللي غيخرج هنا غادي نعطيوه هنايا، غنطفيو الار بي 7 كيف ما غادي نطفيو الار بي 6. دونك هنا بجوجهم 0 وناخدو هادي، فوالا. دونك سي بون. نديرو الكومبيلاسيون، فو sauvegarder bien sûr. sauvegarder enregistrer sous نديرو هذا تيست كومباريزون. درت كونت غلط، درت دي كنت باغي ندير درت دي ندير كونتور. دونك نعاود ندير enregistrer sous comparaison comparateur.
نمشي دابا ندير الكومبيلاسيون باردون، نديرو كومبيلاسيون ديال هذا. فوالا درنا الكومبيلاسيون ديالو. اوكي ناخدو دابا البروغرام، ناخدو البروغرام. دونك كومباريزون، كومبار هنا هو هذا تيست، لا تيست، هذا تيست، هذا تيست كومباراتور. اوكي اوكي خدنا البروغرام ديالنا ستوب. دونك هذا تيست كومبار، لو ريزولتا اوتبوت ديالو تيست كوم هو هذا. دونك لاسامبلور ديالو هو هذا. دونك ليكزاديسيمال هو هذاك تيست كوم. اوكي نديرو دابا اللونسمون ديال لونسيو البروغرام. اللي وقع شنو هو ان عندي ار ا زيرو هي هادي واخدة 20%. اش قلنا حنايا معاش غيدير الكومباريزون ار ا زيرو، غدير الكومباريزون ديالها مع ار ا 3. ار ا زيرو غدير لا كومباريزون ديالها مع ار ا 3. اوكي دونك ار ا زيرو كومباريزون ديالها مع ار ا 3، الريزولتا ديالها كيخرج في الكومباراتور رقم واحد اللي هو السيزيام بيت. يعني على حساب البروغرام اللي كنا درنا حنا هنا السيزيام بيت هو هذا السيزيام بيت، غادي يخرج الريزولتا ديالو في ار بي 6. اوكي دونك ار بي 6 هي هادي مخرجه ليا الريزولتا شاعله لا ليد على حساب ان هذا كان فوالا في بلس كبر من في ما. دونك هنا ا زيرو هي في الموا، شا ا زيرو في الموا و ا 3 في البلس. دونك ار ا 3 ار ا 3 هي هادي. دونك لا طونسيون ديال ار ا 3 هي هادي. دونك هادي هي في بلس وهادي هي في موا. دونك الا كانت في بلس 66% هي كبروها. دونك هدا 82 ياك. دونك الا كانت في بلس ستريكسومون سوبيريور ماشي ايغال، دونك هنا 82% بحال بحال. الا كانت كبر منا ستريكسومون سوبيريور، دونك لا طونسيون اون فوا كديباسي هاد لا طونسيون، هاد لا طونسيون في بلس كديباسي في موا، كتخرج ليا الريزولتا ديال الكومباريزون. اوكي نشوفو الكومباراتور 2. عندنا في بلس هي اللي كاينه في ا 2، في موا هي اللي كاينه في ا 1 والريزولتا كاين في الساتيام بيت. دونك الساتيام بيت هو هذا درنا ليه ليد روج. الان و 2. دونك الا كانت لا طونسيون ديال في بلس اللي هي لا طونسيون اللي داخله ا 2، هاد لا طونسيون هادي الا كانت كبر من لا طونسيون اللي داخله ار ا 1. دونك 73 75 76 77. دونك هنا دابا متساويين نفس الطونسيون نفس الطونسيون. دونك هادي اون فوا ça dépasse donc 79% انا 78%. اون فوا ديباسات هاد لا طونسيون، لا طونسيون اللي داخله هنا ديباسات هاد لا فالور ديال لا طونسيون خرجت لنا هادي واخا. دونك لا ميم شوز بالنسبه لي كومبار. دونك يبقى ديما عندنا هذا اون فوا كطلع لا طونسيون الفوق كيشعل، كطيح لا طونسيون كيطفى. واخا جوج ديال لي بوتونسيومتر في 1 في ديال في موان وجوج ديال في بلس. هذا في بلس دونك هذا في بلس اون فوا كيكبر كتشعل لا سورتي في بلس كبر من في موان. اون فوا في بلس كبر من في موان كتشعل، في بلس صغر من في موان كتطفى لا سورتي. هادشي اللي كاين بالنسبه لا كومباريزون. غادي نحتاجو هادشي بالنسبه للكونترول باغ سورس لومينوز. علاش؟ لان حنا محتاجين بوتونسيومتر ديال ليطالوناج باسكو لا كوموند باغ لا لوميير فيها ان بروبليم، هو ان لانتونسيتي ديال لا لوميير ديال النهار ديال الشمس تقدر تامباكتي ليا انايا لا كوموند اللي هو هذاك الفوتوسيلول. صافي خصني اون فالور دو طونسيون اللي غناخدها انا كوم ريفيرونس، يعني اولا اون ريزيستانس اللي غنبقى نبدلها بحيث انني نبدل لا طونسيون دو ريفيرونس بحيث ان ما يديكلونشي ليا انايا لا فوتوسيلول
يعني لا فوتو ريزيستونس ما ديكلونشي ليا السينيال حتى تكون شي لوميير اللي كبر من لا لوميير ديال النهار، اللي هي لا لوميير ديال الفار ديال الطوموبيله، سينو اللي هي كبر من لا لوميير ديال ليكليراج ديال الدار اولا ديال الشمس ديال النهار. هادشي اللي كيبان ليا دابا بور لانستون. دونك نساليو هاد لابارتي هادي، نسجلو هادشي ومن بعد ندوزو في لا دوزيام بارتي اللي هي لا رياليزاسيون ديال كونترول باغ لوميير.